هلا والله شباب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعين ومشتركين على قناة كاشف الاحتيال، حيث اليوم سأقدم لكم موقع جدا رائع وجميل. وهذا الموقع يمكنك الربح عن طريقه رصيد يعني رصيد، المهم رصيد بالعملة الجزائرية يعني الجزائرية، ورصيد للفودافون كاش أكثر الناس يبحث عنها. موجودة أيضا طبعا فودافون كاش مصر أيضا موجودة في هذا الموقع، وهناك البايبل والباير، وفي عندك يعني كثير من المواقع الدفع يمكنك الحصول عليها من هذا الموقع. موقع رائع جميل، رائع جدا جدا وجميل. فكنصيحة مني لك أخي الكريم متابعة الفيديو لنهاية الفيديو حتى تفهم المعلومة، ولا تقل لي على التعليقات كيف هذا وكيف هذا، فسأشرح لكم التفاصيل في هذا الموقع، وإن شاء الله تعالى لن أطيل عليكم الفيديو. دعونا نبدأ في الشرح أخواني الكرام وندخل في الموقع. موقع الديف بوكس كما تشاهدون، أول ما تدخل ستدخل إلى القائمة الرئيسية، وهي الديف بوكس كما تشاهدون. هذه هي القائمة الرئيسيه. ستدخل في هذه القائمة، تظهر لك هنا الجيتنج ستارت ناو، أو يظهر لك هنا في الأعلى ريجستر أو لوجين، يعني تختار ريجستر وتسجل في الموقع. سهل جدا يعني التسجيل، ما يحتاج صعوبة كثير، فقط إدخال البيانات المطلوبة منك، الإيميل وكلمة السر وتكرار كلمة السر، فقط هذه هي، وتسجل. ثم تسجل دخولك بدون أي مشاكل ولا تفعيل ولا أي شيء من الإيميل. هنا يمكنك اختيار اللغة التي تحتاجها، لديك الإسبانية، الفرنسية، العربية والإنجليزية. أنا سأختار الإنجليزية لأنه كما تشاهدون سيكون الفيديو مترجم دائما، يعني كل الفيديوهات ستكون مترجمة. فالموقع فيه أرباح كثيرة. لو نزلت إلى الأسفل أخواني الكرام وتعرفون ما هي الأرباح المطلوبة، أنت أيضا قادر أنك تطور حسابك، ولكن التطوير في هذا الموقع مدى الحياة، يعني ما يتم إزالة التطوير. يعني كل ما طورت حسابك كل ما زادت النقرات عندك وزادت الأرباح أكثر. فالموقع يعطيك أرباح جدا عالية. فأخواني الكرام كنصيحة منا إليك، كل ما جمعت نقاط كل ما طورت حسابك أكثر وأكثر عشان تربح أكثر من الموقع. فهناك الكثير من الحسابات يمكنك الدفع عن طريقها. إخواني الكرام، من ناحية السحب يمكنك السحب عن طريق الباير والبريفكت والبيتكوين والاير تيم والاثريوم كما تشاهدون، وهذه المواقع الكثيرة المطلوبة. وهناك الكثير من الرصيد. الآن أين سنتجه؟ سنتجه إلى الإيران. كما تشاهدون هنا موجود الإعلانات، هذه الإعلانات موجودة هنا. هذه عبارة عن نقرات إعلانية يمكنك الربح عن طريقها في هذا المكان، والفيو أدفرتسمنتس كما تشاهدون هي أمامكم. تضغط عليها ثم تشاهد الإعلانات. أيضا هنا لديكم الترافيكس اكستشينج. طبعا اخواني الكرام هذا الترافيك اهم شيء للمبتدئين، فالمبتدئين يبحثون عن شيء سهل. فهذه اول ثلاثه ستفيدك في الربح. اول ثلاثه ستفيدك في الربح. الاول وهو الترافيك، عفوا الفيو يعني مشاهده الضغطات الاعلانيه، والثاني هو مشاهده المواقع، والثالثه وهي عروض يعطيك اياها الموقع انك تنفذها مقابل 1 سنت، الا عرض واحد موجود مقابل 10 سنت. الدفع في غضون ثوان، يعني لا تتجاوز الثواني يتم وصولها إلى الباير، يعني دفع تلقائي ستصل إلى حسابك. ستنزل إلى هنا وتضغط على كلمة ستارت سيرفينج كما تشاهدون في هذا المكان، ثم سيبدأ لكم الموقع كما تشاهد بهذا الشكل. ستنتظر هذا الخط الأزرق الذي في الأعلى حتى ينتهي من يعني حتى يوصل إلى النهاية كما تشاهدون. الآن يقول لك هنا كليك ذي أوبسيت كما تشاهدون. يقول لك في هذا الكلام أنه اختر الصورة المقلوبة كما تشاهد. هناك جميعها عادية إلا هذه مقلوبة. سأختار المقلوبة ثم سيقول لك يا thanks for watching. طبعا أخواني الكرام الموقع جدا جميل وسهل ولا يحتاج أي صعوبة. من ناحية الربح الآخر وهو البوينت كما تشاهدون، هذا هو أو كسب النقاط، يعني فيها نقاط التي ينشرها الموقع لك، يعني مهمات ينشرها لك الموقع، هو يعني خاصة في الموقع ينشرها لك في هذا المكان، في هذه الخانة يمكن تدخل عليها وتنفذها. أنا دخلت الآن سيطيل علي التحميل لأنه شوي يحتاج إلى وقت في التحميل، فالموقع شوي يحتاج إلى بطء. لديكم هنا العديد من المواقع الأوفر، وهي المواقع التي يمكنك الكسب عن طريقها، وهي مواقع الاستطلاعات والاستبيانات. في هذا الموقع في عندك ما يقارب أكثر من 10 مواقع استبيانات واستطلاعات. فإن كنت تريد الربح ستكسب إن شاء الله تعالى من هذه المواقع، فأكثر الناس يحبون الاستطلاعات والاستبيانات ويكسبون منه. فالمواقع كثيرة لديك. لو نزلت إلى الأسفل ستجد العديد من المواقع. لو ارتفعت إلى الأعلى ستجد أيضا مواقع كثيرة ستساعدك، لكن للمبتدئين عليك استعمال الثالثة والثانية والأولى، وإذا كانت في العكس الأولى والثانية والثالثة. فإذا اخترتها عن طريق هذه ستكسب الأرباح كثيرة إن شاء الله تعالى.
فهناك المزيد والكثير في الموقع سينال إعجابكم. إذا أردت الإعلان يمكنك أن تعلن في الموقع، فالإعلان رخيص جدا. من ناحية الإثباتات السحب، لو نزلت إلى الأسفل ستجد معرض وهي إثباتات السحب، هنا تجدها، وأنا سأسحب أمامكم 3 سنت حتى تعلمون أن الموقع صادق جدا. سأذهب إلى الماي أكاونت ثم يعني إلى حسابي. طبعا سأنتظر تحميل الموقع لأن الموقع يحتاج إلى شوي بعض الوقت، لأنه عليه بعض الضغوطات بسبب كثرة الناس الذين يدخلون على الموقع. ونتمنى من صاحب الموقع أنه يعطي تجديدات شوي للسيرفر أو تقوية السيرفرات الخاصة في الموقع، عشان عندما يكثر العدد يكون الموقع سريع، أو تسريع الموقع أكثر عشان ما يواجه المشكلة، يعني المتابع أي مشاكل. المتابعين الذين سيسجلون في الموقع إخواني الكرام، إذا واجهت أي مشاكل فقط الضغط على هذه المحادثة ويمكنك المحادثة. فهم أشخاص يعني هم عربيين، تتحدث معهم باللغة العربية بدون أي مشاكل، ويتكلمون عدة لغات. إذا كنت أجنبي أيضا يمكنك التكلم بلغتك الإنجليزية، سيجاوبون عليك. وإن كنت فرنسي يمكنك أيضا التحدث في لغة الفرنسية. فهناك لغات كثيرة يمكنك التحدث بها. يمكنكم تطوير حساباتك، فأنت كلما طورت حسابك كلما زادت أرباحك أكثر إخواني الكرام. من ناحية كيفية إضافة حساباتك، كل ما عليك هو الضغط على كلمة personal كما تشاهدون setting. هنا الإعدادات العامة أو إعدادات الحساب. فعند الدخول إليها سيظهر لك حساب كما تشاهدون، يعني طبعا سأنزل إلى الأسفل بهذا الشكل، ويمكنك النزول أكثر. طبعا أنت تنتظر حتى يتم التحميل، لكن هذه شوي القائمة هي التي تؤخر تحميل الصفحات كثيرا. ستنتظرون قليلا حتى يتم تحميل الصفحة، يعني يحتاج بعض الوقت، هو لا يتأخر يعني. فكما قلت لكم سترتفع إلى الأعلى ثم ستنزل، طبعا تنزل إلى الأسفل. أنت بطريقتك إذا كنت في الصفحة الرئيسية تنزل إلى الأسفل، تمام. تنزل إلى الأسفل تجد أنه الدفع يقول لك البايبل 70 سنت أقصى حد. عندكم بيرفكت ماني لا محدود، لا حدود لها، يعني يمكنك السحب حتى لو 1 سنت. لديكم الباير، هنا تضع حسابك الباير في هذا المكان. عندكم الكوين 2 سنت، في عندكم الويسترن يونيو، في عندك الفودافون كاش، أيضا إيجابت، يعني مكتوب إيجابت مصر، يعني أقل شيء $1.13. هنا لديكم الاير تم كما تشاهدون، ولديكم هنا اد فيكاش طبعا ايضا اقل شيء 10 سنت. لديكم هنا الجيريا فليكسي، ما بعرف شو هاي الشركه، اذا كانت شركه او اي شيء. فيمكنك المهم الجزائريين والمصريين ايضا يمكنهم السحب من هذه الحسابات، وهم مرتاحين يعني. لديكم هنا $، اقل شيء للفودافون كاش $1.13 سنت. وايضا لديك $1 لدولة الجيريا او دولة الجزائر. يعني انتم تشاهدون يمكنكم اضافة معلوماتكم الخاصة في هذه المكان المربعات، ثم وضع كلمة السر الخاص بك، ثم تقول سبميت او موافق، تمام. كيفية السحب اخواني الكرام، سأتجه الى الماي اكاونت كما تشاهدون، وسأسحب امامكم على الموقع. طبعا سننتظر قليلا لان الموقع شوي يحتاج الى وقت كما تشاهدون. هو دائما طبعا هذه المواقع يعني دائما التأخير في التحميل يؤثر على المحركات البحث، أو يؤثر على أي محركات بحث. إذا واجهت أنت لديك موقع خاص بك وواجهت بطء هذا، فاعلم يا صديقي سيؤثر عليك على محركات البحث، ويضعف الترافيك الذي يتجه إليه الزوار، وإن شاء الله ينحل هذا المشكلة. هنا رابط الدعوة أخواني الكرام، يمكنك نشرها بين أصدقائك وكسب الأرباح المزيد. أما أنا سأنزل إلى الأسفل وأضغط على كلمة withdraw أو سحب لسحب الأرباح. هنا كلما جمعت نقاط يمكنك تحويلها، أو يمكنك شراء فيها حساب مطور تطوير بها حسابك، أو تحويل النقاط إلى دولارات وسحبها، فهي على راحتك أخي الكريم. سأفتحها في صفحة قائمة حتى يتم الفتح، حتى أنتهي من السحب. سأضغط على كلمة withdraw، سيحولني إلى صفحة السحب. طبعا سأنتظر شوي قليلا حتى يتم تحميل الصفحة حتى لا يتأخر إخواني الكرام. طبعا أعتذر على الإطالة، فتعرفون أنتم كما تشاهدون أمامكم شوي قام نواجه شوي بطء في الموقع، لهذا السبب نتأخر قليلا. وإن شاء الله تعالى لن نواجه في المواقع الأخرى. يعني أتمنى من الجميع الانتباه دائما حتى يتم تحميل الصفحة. هنا النقاط إخواني الكرام، إذا أردت تطوير حسابك وهو الأبجريد كما تشاهدون، أبجريد أو أبجريد كما تشاهدون. إذا واجهت أي خطأ ما عندك مشكلة، إذا صححت لي في التعليق. هنا تطوير الحساب، يعني أقل شيء 2580 نقطة يمكنك شراء فيها حسابات وتطور بها حسابات. الحسابات دائمة، يعني إذا طورتها من أول مرة دائمة، لا يمكنك تطويرها بعدين، يعني خلاص تبقى على الحساب المطور. وإذا أردت تحويل النقاط إلى الدولارات فكل 2000 نقطة تساوي $1. الآن نتجه إلى السحب.
السحب يمكنك السحب هو بايبل، بيرفكت ماني، باير، وسترن يونيون، كوين 2. سنت، في عندكم فودافون كاش، ايرتم، في عندكم ما بعد هذا يد دي جي زي او ما بعرف، المهم هذه هي. في عندكم الاد في كاش كما تشاهدون. في ايضا السحب، تختار السحب اللي تريده. انا ساسحب الباير، انا اسحب الثلاثه، سياخذون 2% فيرسلوا لي فقط 1 سنت. ساضغط على كلمه سبميت، سانتظر قليلا حتى يتم الارسال. يتم الارسال تلقائي، يعني فورا سيصل حسابك بدون اي مشاكل. تمام اخواني الكرام، سانتظر قليلا. الان تم ارسال لي الارباح، يعني تصلني 1 سنت فقط. يعني تخيل من 3 سنت تصل 1 سنت، ياخذون يعني نسبة، هذه إجباري. يعني سأنتظر قليلا حتى يتم تحميل الصفحة. نعتذر على الإطالة أخواني الكرام، فأنتم تشاهدون أمامكم، لكن الموقع جدا رائع، فأنصح المبتدئين أن يسحبوا. الموقع يطلب مني 3 سنت، يعني أنا إذا سحبت لازم أسحب أقل شيء 6 سنت حتى تصلني 3 سنت. فالموقع لو جيت ترجمت اللغة العربية كما تشاهدون: تم تقديم الطلب الدفع الخاص بك وشكرا لاستخدام خدمتنا، ليس لديك أموال كافية في حسابك لإكمال هذه العملية، الحد الأدنى للسحب الخاص بك هو 3 سنت. فلا أستطيع السحب. لماذا؟ سأقول لكم لماذا. السحب إنه بسبب إن الموقع يطلب 3 سنت أقصى حد. كما تشاهدون الآن أنا وصلتني 1 سنت، فهو المطلوب 3 سنت، يأخذ منك خصم فتصلك. الآن قد وصلتني الدفعة، سأتجه إلى الساعة التي هنا، فأشاهد أنه تم إرسال لي 1 سنت في أي وقت 10 نوفمبر 2020 في الساعة 21:39، يعني الساعة 9 العاشرة إلا ربع، العاشرة إلا ربع. وكما تشاهدون الوقت لدي هنا الساعة العاشرة، عفوا إلا ثلث، العاشرة إلا ثلث. كما تشاهدون الآن لدي هنا الساعة 9:40، يعني العاشرة إلا ثلث. لقد وصلتني الدفعة $1، وهذا إثبات السحب أمامكم. أتمنى يكون الشرح نال إعجابكم، أتمنى يكون أيضا التطبيق أيضا، قصدي الموقع نال إعجابكم. لا تنسونا بدعمكم بالاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. أتمنى لكم التوفيق متابعينا الكرام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.